وصفتنا اليوم سحب الدجاج بمكونات كتير سهلة وبسيطة، ممكن تكون متوفرة بأي بيت، وصفة كتير سهلة وسريعة، بتمنى تنال إعجابكم. أول شي بنبلش بالدجاج بطريقة التشريح. بنبلش من العمود الفقري بهالشكل هذا، شوفوا كيف. هيك لازم تصير عنا بهالشكل هيك. بعدين بندير على الطرف الثاني بهالشكل. هيك صارت عنا تمام. شوفوا كيف لتصير بهالشكل هيك. وهلا بننظفها وبنحطها بمي، وبنحط معها معلقة خل وملح، وبنعيفها مشان تنضف على السوا من الدم ومن اي شي فيها من الزفر. والبهارات راح نحتاج معلقة بابريكا، معلقة توم بودرة، معلقة بصل بودرة، كاري معلقة، وفلفل اسود معلقة، ومعلقة ملح، وملون، ملون اختياري بدكم تحطوه بدكم ما تحطوه، هاي الشغلة بترجع لكم، بس بيعطي لون حلو. وفي عنا عصارة ليمونة، معلقة لبن، 4 حبات بندورة عصرن، وفي عندي 250 ملي زيت نباتي. والفليفلة والبندورة بتحسنوا تستبدلوهم بدبس البندورة أو بدبس الفليفلة. هلا بننزل الزيت، بننزل الليمون والبندورة واللبن. وهلا بنزل البهارات. وهلا بننزل فوق الفليفلة وبنخلطها. هلا هيك صارت تمام، شوفوا على لونها قد إيه حلو. وهلا بعد ما نظفناه صار جاهز عنا، بس نبخشه هيك بهالشكل. هلا بننزل التبلة عليه. وبنحركه مع التبلة، خليها توزع عليه كتير منيح. هلا بنغطيها وبنعيفها لمدة ساعتين لثلاث ساعات لحتى تاخد التبلة كتير منيح. والخضروات رح يلزمنا 3 حبات بطاطا، فرمن هيك مكعبات كبيرة شوي لأني بتطول لتستوي، بكون يعني بيستوي على السوا. 4 حبات بندورة حيفن على حالهم، وبصل عندي بصلتين فارمن دوائر بهالشكل، وعندنا 5 سنيات توم، و3 شرحات ليمون رح نعيفن على حالهم، طبعا ما رح نفرم شي ولا ندقهم. والله يا غوالي بعد ما تبلت عنا لمدة 3 ساعات رح نمدها بالصينية مشان نحطها بالفرن. رح ننزلها بهالشكل. رح نجرحها شوي كمان هيك من هون. وننزل عليها التبلة كلها. نحط السنيات هيك محل ما جرحناها بهالشكل هيك. وشرايح الليمون نحط وحدة هون وحدة هون بهالشكل، نسويها هيك. البندورات طبعا مثل ما حكينا بضلوا على حالهم. هاي البطاطا، هدول البصلات اللي عندي. والفليفلة. وهلا بدنا نغطيها كتير منيح. أول شي بنحط طبقة ورق زبدة قبل ما نحط فوق القصدير. هلا غطيتها بحيث ما يطلع منها البخار نهائيا. بعيفها لمدة ساعة، شغال فرني فوق وتحت على حرارة 280. وهي يا جماعة الخير بعد ساعة كيف صايرة. هلا بس بنرجعها بنحطها مشان تتأمر مرة تانية. وهيك هي بعد ما تأمرت يا جماعة الخير، شوفوا لي هيك كيف صارت على هالتميرة، ما أحلاها. تفرجوا. شوفوا يا جماعة الخير، هيك بس سحبت العظمة سحب 100%، ومستوي كتير منيح من جوا. والله هيك يا جماعة الخير كون وصلنا لنهاية المقطع ونهاية الوصفة هاي. إن شاء الله بنلتقي بوصفة جديدة، والسلام عليكم.